علمهم ويعزني ما يعزنهم أنار لمن قاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آدبهم ومحب لمن آبهم منهم مني وأنا منهم وجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وعلى نور وطهرهم تطهيرا صل على محمد وقال الله عز وجل إلا بمعرفة هؤلاء خمسة الذين امتعت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تعت الكساء فقال عز وجل معلومة النبوة ومعلم الرسالة هم فاطمة وأبو فقال جبرائيل يا ربي أتعذن لي أن أعبد للأرض ليكون معكم ثالثا فقال الله نعم قد أذنت لك فعبد الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله.